صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس؟ شوفوا، انا جبت شي موسخات ديال التيك توك والانستغرام كيتفرجوا فيا، راه صحاباتي. هاد الموسخات اللي كنهضر عليهم راه صحاباتي. يلا عيطت لهم في اتصال، راهم عارفين. يلا هاد السيمانة عيطت لهم في اتصال. المهم انا ما غاديش نعايرهم في الخاص لانه ما مساليش، غنعايرهم هنا قدامكم باش يعرفوا بانني انا كنعايرهم. شي موسخات عيطت لهم غير في هاد السيمانه، كانوا مجموعين في الدار، كانوا groupe بهم، ها اللي دارت عندي السنان، ها اللي داروا السنان كلهم بعدا من غير الفيلو والبوتوكس. ودابا قال لك يجيو يديروا عندي العملية التجميل حيت شافوا رباب. او والله ما ندير لكم شي شافط، سيروا شوفوا لكم شي clinique اخرى ولا حطوا الفلوس، والله الشفط ما نديروا لكم. الموسخات المبهدلات كيدخلوا عليكم ناس في التعاليق تيسولوكم فين صايبتوا السنان، ما تجاوبوهمش، مع العلم انكم نتوما من احسن الناس اللي خرجت لهم ال Hollywood smile واعره. وصيفط لكم، قلت لكم اشنو تحطوا، شنو تحطوا، ما حطيتوش. ولكن la faute ديالي حيت ما سيتش معكم contrat. كون كان درت معكم contrat والله يقحبه ديالكم حتى نصيفطكم فين ترباو. ولكن شمتوني في هذه، ماشي مشكل. ولكن من هنا القدام اللي جرى بال contrat باش يتحركها ولا ها غادي نفرع الزامل بوها. المهم ما علينا، انتم عارفين دابا على من كنهضر ياك؟ تحياتي لهذيك اللي دارت لي الاشهار نهار الحد. اما الباقي الله ينهار قحبه ديماكم، فهمتي؟ كنعايركم انا في العالم وعرفتكم غتقلقوا. اللي في جدكم ديروا، صافي، اللي في جدكم ديروه. على القحبات المدلولات على كتصرفوا على رجالاتكم النصابات. المهم ما علينا، بغيت نهضر لكم على هاد القحبات ديال السوشيال ميديا. كيمشيو يديروا الاشهار لشي شي منتوج، شي كريم، شي fond de teint ب 2000 درهم، ب 2000 درهم الشهر كامل، يوميا على الصباح والليل والعشيه، ديال الشمس، nettoyage، كينفخ شفايف، كيرطب البشره، كيركب كينفخ اللور، كينفخ. المهم داكشي بزاف. انا جاو داروا عندي السنان، خسر عليهم 4 المليون الوحده، الكلبات الرخيصات المدلولات. ما يحطوا لي لا ستوريات لا والو. تجي شي بنت القحبه تقول لي نجي عندك، غنحوي لها امها. انا تنقولها لكم، كاين غير السبال في بنات القحاب. والبنات اللي بغاو يجيو جداد مرحبا بكم، كاين système غتبعوه معايا، contrat والاشارات كل اسبوع. بغيتي هو هذاك، ما بغيتيش غنصيفط امك للحبس. يلا قاودوا عليا. وتحية لدوك القحبات اللي ما داروش ليا الاشاره، راكم عارفين راسكم، فهمتوني؟ يلا ودوروا تقاودوا، يلا وموتوا بسمكم.